لما البنكه تمول المشروع بالدراهم الضخمة والمستثمر ما ينجمش ي rembourser dans les délais، يولي يخلق نزاع قضائي. باش ننهي مع النزاع القضائي هذا، لازم المستثمر يدير الدراسة تاعو دقيقة والبنكه تموله في اطار المعقول، كما السياحة par exemple، غير معقول باش تمول السياحة في المدة تاع 5 سنين. donc هذا هو le mode d'investissement هذا اللي يوصل الناس تروح للعدالة. alors باش الاخر تاعي الاشكاليه، باش ننهيو على هذا القضاء تاع النزاع في الاخر، لازم البنكه قبل ما تمول مستثمر لازم دير دراسات دقيقة باش ما يوقعوناش هذو المشاكل سيدي الرئيس، وباش تمول باش في قصير المدى الاستثمار كيما في السياحه، وين surtout les zones balnéaires، وين السياحة تخدم 45 يوم وتعطيهم اموال ضخمه، هما اللي يسبوا باش les projets ils se terminent devant les tribunaux. Je vous remercie.